يسعد صباحكم ومساكم. اليوم رح نحمل مع بعض نوع من انواع الحلو، حلو طبعا شرقي ومعروف كتير بالدول العربيه، اسمه رولات البقلاوه بالقشطه. حلو اقتصادي وسهل وسريع، وبيغنيكم انه تروحوا على محل الحلو تدفعوا مبالغ كبيره لتشتروا بقلاوه بالقشطه. مكوناتها متوفره بكل بيت وطريقه سهله وسريعه. يلا خلينا نروح نشوف المقادير وطريقه التحضير. أول شي بدنا نحتاج لباكيت عجينة بقلاوة. حاولوا تنقوا نوعية العجينة تكون نوعية جيدة، أو تكون على الأقل ما صار لها فترة طويلة مخزنة، لأن إذا كان صار لها فترة طويلة مخزنة عندكم في البيت أو أنتم اشتريتوها مخزنة لفترة طويلة رح تتكسر معكم وما رح تساعدكم باللف. أخذت طبقة من عجينة البقلاوة. هي الطبقة بتكون هي اوريدي طبقتين ملزوقين ببعضهم، وبلشت كنشها كنشة مثل ورق الكورنيش مثل ما انكم شايفين. بعد ما كنشتها حطيت ايدي بالنص، ضغطت على الكنشة وبلشت افتحها من الطرف اليمين واليسار. رح تصير معي على شكل كشاشة الهواء. واذا لاحظتوا اني بالنص حطيت طبقتين العجين فوق بعض عشان احسن احط الحشوة، وبعدين سكرت الكشاشة من الطرفين وعملتها بالشكل اللي انتم عم تشوفوه بالفيديو. وهلا بنبلش بنسقيها شوية سمنة او سمنة وزبدة مخلوطين مع بعض مدوبين. بعدها بنحط القشطة بالنص. بالنسبة للقشطة عم نستخدم القشطة المطبوخة لأني بدها تنحط في الفرن. وبعد ما حطيت القشطة بالنص بدي أسكر من طرف اليمين وطرف اليسار الأطراف تبعت الكشاشة، وبعدين بلفهم على شكل رول. هيك بتصير عندي أول رول من عجينة الكنافة بالقشطة جاهزة. راح أعمل معكم وحدة تانية ونسيت أخبركم كمان إنه لازم نغطي رقائق الجلاش أو رقائق العجين بالمنشفة أو قطعة قماش مشان ما ينشفوا معنا أثناء تحضير عجينة البقلاوة بالقشطة. مثل ما عم تشوفوا عم نرجع هلا نتني العجين على شكل الكشاشة، وبنمسك العجين من النص منيح، وبعدين بناخد الطرف اليمين بنعمله على شكل مروحة، وكمان بنرجع بناخد الطرف اليسار بنعمله على طرف مروحة، وبنحاول نسكر طبقات العجين من النص ومسكر الأطراف. بعدها بندهن الورق بخليط الزبدة والسمنة. بنحط الحشوة بالنص. فينا كمان نضيف للحشوة مكسرات إذا حبيتوا تزيدوا فستق حلبي أو جوز. وبعدها نسكر الأطراف وبنلفها نفس كأني عم نلف رول، وهيك بتصير عنا جاهزة. بنصف العجينة بصينية الخبز، وبدنا ندوب تقريبا نص كوب زبدة ونص كوب سمنة أو كوب سمنة كامل، وبدنا نسقي فيه العجينة. طبعا بدكم تسقوها منيح مشان تستوي بالفرن وتطلع محمصة، وحتى لو زاد شوية كمية دهن بعد التسوية فيه الواحد يصفيها، بس حاولوا انه تسقوها منيح وتشربوها منيح بالسمن والدهن. بنحط عجينة البقلاوة بالفرن على درجة حرارة 200، بتاخد تقريبا من 20 دقيقة لنص ساعة حسب حرارة الفرن اللي عندكم. وهي شكلهم بالفرن تقريبا قربوا يستووا. بعد ما يطلعوا مباشرة من الفرن بنسقيهم بالقطر الفاتر. ليش القطر الفاتر؟ لأني إذا سقيناهم بالقطر الساخن رح يعجنوا معنا. طبعا مقادير القطر رح أحط لكم إياها بصندوق الوصف، وكمان رابط القشطة المنزلية. بعد ما نسقيهم بالقطر كتير منيح بنزينهم بالفستق الحلبي. اللي ما عنده فستق حلبي فيه يزينهم بأي نوع مكسرات متوفرة عنده في البيت. هيك صاروا رولات البقلاوة بالقشطة جاهزين. وصفة ولا أسهل ولا أطيب من هيك. وصفة سهلة وسريعة ومكوناتها متوفرة في كل بيت، وكمان عم نعرف إيش عم نحط فيها مواد، والعجينة عم تقرش قرش وطعمة ولا أطيب من هيك. بتضل عنا تقريبا 7-8 أيام محفوظة بالقطر ما بصير عليها شي. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس وشاركوا الفيديو مع أصدقائكم عشان الكل يستفيد. بشوفكم على خير وسلام.